هنا الرهبة ذاتها. لا يستطيع أحد أن يدخل هذه البلدة دون أن يخلع كل ما يمكن أن يدنس هذه الحجارة المحفورة بمشيئة الخالق، والحاضنة في كل منها بيتا مقدسا أو معبدا أو أيقونة تحاكي زمن القديسين والنساك الذين درجوا على هذه الأرض وكانوا خيرة الأبناء لها. هنا في حضرة العذراء مريم والسيد المسيح لا يمكن لمن دنس القرآن وأحرق الإنجيل أن يجد له مكانا. نحن رجال سوريا ونحن أصحاب هي الأرض، ونحن دفعنا حق هي الأرض دم، وهي الأرض طاهرة فيها دير وفيها أماكن مقدسة. جدودنا دفعت حقها دم، ما بنبيعها برخيص. ما بنرجع إلا محررين بإذن الله. معلولة، الأمانة التي وضعها أهلها في عهدة الجيش العربي السوري بعد أن هجرتهم منها جماعات إرهابية ولم توفر المجازر بحقهم. دخلها الجيش حاملا روحه على أكفه، وقناصات الإرهابيين مزروعة في كل مكان. اليوم ازدادت حدة الاشتباكات. تقدم الجيش العربي السوري على المحورين الشمالي والجنوبي لمدينة معلولة. يعني كما نرى في الأعلى يبدو علينا بشكل جيد دير مار سركيس وباخوس، وأيضا وراءه فندق السفير، حيث هذا الفندق الذي يمكن القول بأن هذا الفندق الآن هو الوحيد في معلولة، مدينة معلولة، الذي يحوي على تجمع للمسلحين إلى الآن. الجيش اليوم تقدم من هذه الساحة كما قلنا عبر المحاور، وصل إلى بعد 100 متر فقط عن دير أو عن فندق السفير. مدينة معلولة هي أصبحت بشكل تام خالية. مع ساعات الصباح الباكر تقدم الجيش العربي السوري على محورين، فتراجع إرهابيو النصرة من البلدة باتجاه فندق السفير، النقطة الأخيرة التي يتمركزون فيها. ومع تصاعد الاشتباكات مر النهار، ومرت التعزيزات التي أرسلها الإرهابيون من قرى القلمون المجاورة لمعلولة مرور الكرام، فلم تتمكن من ردع الجيش العربي السوري عن مهمته التي كادت تنتهي مع اقترابه من فندق السفير. ومع حلول الليل عادت القناصات لتعيق تقدم رجال الجيش، لكنها لن تردعه أبدا عن بلوغ النداء الذي جاء من أجله. تقدمت قواتنا المسلحة الباسلة بالتعاون مع قوات الدفاع الوطني والجهات المختصة، حيث دخل